سعيد بلقائكم مرة أخرى أصدقائي. توصلنا إلى الدرس 1043. انتهينا من شرح فقرات التنسيقات الموجودة ضمن قائمة التشغيل التي أخذت 42 فيديو، تضم 5 فقرات في كل فيديو، والفيديو الأخير كان يضم فقرتين. اليوم سوف نتابع مع بعض برنامج بسيط ومهم، هو طباعة فاتورة البيع الخاص للمحلات التجارية التي تستخدم جهاز الباركود، ويمكن أن يكون للمحلات الأصغر التي تستخدم البحث اليدوي أو النقر على الزر السري. لنتابع مع بعض هذه الميزات الموجودة في هذا البرنامج البسيط الذي يعطينا طباعة فاتورة رول ويخزن البيانات ويساعد الموظف للتأكد من إجمالي مبلغ الفاتورة. لنتابع مع بعض. Explanation of the program for printing a bill of sale. عندما ننقر على زر مبيعات اليوم يعطينا مجموع ما تم ترحيله من فواتير البيع خلال اليوم ضمن جدول الصندوق وضمن جدول الكشف. When we click on the Sales Today button, it gives us the sum of the sales invoices that have been posted during the day within the fund table and within the statement table. يعرض لنا زر الكشف تفاصيل الفاتورة، البيع، كل مادة على حدة. أما زر الصندوق يعرض لنا فقط إجمالي الفاتورة مع رقم والتاريخ. The Disclosure button shows us the details of the sales invoice for each item separately, while the Box button shows us only the total invoice with the invoice number and date.
تم إدخال المواد التجريبية على الفاتورة عن طريق الباركود وعن طريق البحث اليدوي وعن طريق الزر السريع. وفي النهاية تم حسم بقيمة 900 ليرة سورية، وانتهينا من شرح البرنامج البسيط. بقي لدينا فقط طباعة الفاتورة أو ترحيل الفاتورة بدون طباعة. The trial materials were entered on the invoice by barcode and by manual search and by the click button, and in the end, a value of 900 Syrian pounds was deducted. And we finished explaining the simple program. We only have to print the invoice or post the invoice without printing it. تم إضافة رقم بجوار اسم الزبون الافتراضي وكتابة اسم الزبون الحقيقي لكي تظهر عند طباعة الفاتورة. وتم حذف عدة أسطر موجودة في الفاتورة وإعادة تسجيل قيمة حسم ثانية. A number has been added next to the name of the default customer and writing the customer's real name so that it appears when printing the invoice. Several lines on the invoice have been deleted and re-registered with a discount value again. شاهدنا مع بعض أصدقائي عندما نقرنا على زر الطباعة ظهر لنا زر آخر لتأكيد طلب الطباعة بلون أحمر، وعندما تم النقر على الزر الثاني قام البرنامج بتجهيز الفاتورة للطباعة. أرجو أن يكون البرنامج مفيد لكم ويسهل عملكم. We saw with some of my friends, when we clicked on the print button, another button appeared to confirm the printing request in red color, and when the second button was clicked, the program prepared the invoice for printing in purple. The program is useful for you and facilitates your work. نلتقي إن شاء الله أصدقائي في الأسبوع القادم مع فقرات متسلسلة لشرح الخطوات البرمجية التي تم من خلالها تنفيذ هذا البرنامج البسيط. إلى اللقاء في الأسبوع القادم. We will meet, God willing,
next week, my friends, with sequential paragraphs to explain the programming steps through which this simple program was implemented. See you next week.